ومصدوع من ألمي. سأطبق الآن أوراقي على قلم. نشرت فيك حياتي كلها علما، الآن هبني يدا أطوي بها علما. طبعا اجتني اكثر من 200 رساله، لو تموت ما ننطيك ايد تطوي بها علمك. عراقيين بتشني كلهم. نشرت فيك حياتي كلها علما، الان هبني يدا اطوي بها علما. يا ما حلمت بموت فيك يحملني به ضجيج من الأضواء والظلم، أهلي وصحبي وأشعاري منثرة على الجنازة، أصواتا بلا كلمي إلا عراق تناديني. وها أنا ذا أصحو بأن بقاع الأرض من حلمي، فأبصر الناس لا أهلي ولا لغتي، وأبصر الروح فيها سلم منسلم. أموت فيكم ولو مقطوعة رئتي، يا لائمي في العراقيين لا تبكي.